السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مهندس أحمد عبد الباقي من قناة All About Renewables. في فيديو النهاردة هنتكلم عن جزء تكملة للديتيلد لوسز اللي احنا اتكلمنا عنها المرة اللي فاتت. طبعا الفيديو كان طويل شوية للأسف، ولكن كنا استفدنا فيه عشان نتكلم عن أنواع الديتيلد لوسز. كان في بعض الأجزاء محتاجة شوية تفسير، أو عشان نقولها بصورة أدق احنا حابين لما نقول الحاجة نقولها يعني على أكمل وجه، علشان نطلع الحاجة بصورة يعني أدق ما يكون. تمام كده؟ طيب، لما اتكلمنا المره اللي فاتت اتكلمنا عن اكتر من نوع من انواع الديتيل لوسز. في اجزاء منها محتاجه توضيح، او لو نقدر نقول هنحط لها قيم بصوره دقيقه ازاي. من ضمن الاجزاء ديت هنتكلم عن الجزء الاول اللي هو خاص بالموديل افيشنسي لوس او الباور توليرانس بكل اختصار. هنا لما كنا بنشوفها بنلاقيها سالب 0.4%. يعني النهارده مثلا عندي سالب 4%. يعني ايه ديت برضه؟ طب يعني دي بكل اختصار لما بشوفها بالسالب كده عرفنا ان هي بتزيد مش بتقل، لان دي لوسز. ولكن لما بنيجي نبص مثلا في بعض الداتا شيتس كنا بنيجي دايما نلاقي مكتوب على سبيل المثال يعني من 0 لبلس 5 واط. طيب انا النهارده لما باجي اتكلم، كان الموديولز القديمه جدا كان بنتكلم بلس وماينس، الجديد كله بوزيتيف توليرانس او بوزيتيف باور توليرانس. طيب دي برضه نحسبها ازاي؟ يعني امتى تبقى سالب 4/10، امتى سالب 3/10، امتى سالب 7/10، امتى سالب 1؟ طيب هنبص لها بمقدار يعني من الدقه. يعني النهارده لما نكون في بريليمينري ديزاين احنا بنسيبها از ديفولت. تمام، يعني هنا از ديفولت لو انا شغال بموديول معين خلاص بسيبها من جوه الداتا بتاعت الموديول نفسه من البان فايل اللي جاي معاه. طب بافتراض ان انا خلاص اتعاقدت على المشروع والحاجه بدات تيجي الموقع، هي طبعا قبل ما تجي للموقع بكتير بنطلب حاجه اسمها فلاش تيست ريبورت. وفي بعض الاحيان لما بكون طالب كميات كبيره في المحطات الكبيره بقدر ان انا اروح احضر الاختبار، او ينوب عني شخص يروح يحضر الاختبارات اللي بتتم على الموديولز. لكل موديول بالسيريال نمبر بتاعه بيطلع لي فلاش تيست ريبورت. يعني ايه؟ يعني بيتم قياس الفي اوبن سيركت، الاي شورت سيركت، الفي ام بي، الاي ام بي، والباور بتاعته. طيب عشان نختصر، على سبيل المثال كان عندي هنا موديولز، دي كانت الداتا بتاعتها سيريال نمبر لكل موديول في الباليت. كل باليت بيكون ليها الشيت بتاعها، طبعا على حسب عدد الموديول هتلاقيها هنا كانت 30، احيانا هتلاقيها 26 27 anyway على حسب العدد. هتلاقي الفي او سي. تمام، طبعا هنا كان موديول صغير كان 290 واط. الفي او سي، الاي شورت سيركت، البي نومينال او الريتد باور او الماكسيمم باور بتاعته او الباور بتاعته بكل اختصار اللي احنا بنحسب عليها. الفي ام او الماكسيمم باور بوينت فولتج. الاي ام، الفيل فاكتور. تمام، للي ما يعرفش الفيل فاكتور ده بكل اختصار بيكون حاصل ضرب الفي ام في الاي ام او الفي ام بي بي في الاي ام بي بي على الفي او سي على الاي شورت سيركت، فبيبين لي معدل استفادتي من الموديول دوت. تمام، فهنا على سبيل المثال هنلاحظ ان الفي او سي لكل الموديولز بالسيريال نمبر بتاعتها بتكون مكتوبه لك هنا موديول جوه الباليت، بتكون ظاهره لك بكل الداتا بتاعتها. ده بيتعمل لها سيميوليشن بتقاس هناك. تمام، مفيش موديول بيطلع الا لما يتعمل له كده. طيب انا برضه استفدت ايه من كده؟ لا، احنا هنيجي نبص هنلاقي ان انا موديول زي هنا كان المفروض ان هو مثلا 290 واط. طيب الواقع بيقول لك ان هو الموديولز كالاتي الداتا بتاعتهم لما جم اختبروا الاول ما كانش 290، كان 292.457. ونيجي نبص نلاقي في حاجات 293، في حاجات واصله ل 294، وفي حاجات لو ركزنا هنلاقيها توصل ل 295. يعني ممكن لو ركزنا اكتر في موديول او اتنين اهو واصل ل 295، وفي حاجات برضه 290. المهم ما ينزلش عن 290، لان لو قل عن 290 بنتكلم عن نيجاتيف باور توليرنس. تمام كده؟ طيب انا بكل اختصار لما باجي اشوف الماكسيمم اقصى موديول، فبشوف الماكسيمم. طبعا ده بالنسبه للماكسيمم في او سي والاي شورت سيركت وهكذا. الماكسيمم عندي كان 295.121. المينيمم كان 290.664، يعني برضه ما وصلش لان هو ينزل عن 290. فالافريج عندي على مدار القيم دي كلها كان حوالي 292. طب لو انا عاوز احسب التوليرانس بتاعي، والله شوف 292.865 ده الافريج على الباليت ديت، بشوفه
بطرحه من ال 290 اللي انا اصلا شاري الموديول على ان هو 290 حرفيا، وباجي ابص بلاقي ان الفرق فيها في فرق 1%، ده الافريج. الماكسيمم 295 كانت زايده بمعدل 1.77%، والمينيمم كانت زايده ب 23%. اذا لو انا هشتغل على الموديول دوت بنسبه دقيقه وخلاص بقى انا هشتري الموديول ده والموديولز هي اللي جايه لي، فانا اقدر احط التوليرنس بتاعي بحوالي -1%. تمام كده؟ ده بالنسبه لده. فهنا عرفنا الباور توليرنس بتاعتي نقدر نجيبها بصوره اكيوريت ازاي. ده خلاص ده انت المحطه بتاعتك الموديلز موجوده، الداتا موجوده اكيوريت، ده مش كلام من الداتا شيت، دي الحاجات اللي جايه لك اللي هتركب في المحطه. تمام. نلاحظ برضو لما اتكلمنا المره اللي فاتت ان في مس ماتش بينتج عن ان الموديولز بطبيعتها مش زي بعضها، يعني هما في النهايه متصنعين من سيليكون، دي ماتيريال، يعني انا ما اقدرش ان انا اعمل كنترول انها تطلع قد ايه كارنت وينتج عنها قد ايه فولتج. ففي النهايه هنلاقي ان في اختلافات، ففي مس ماتش بيحصل بسبب الفروق دي. لذلك هنلاقي بعض الشركات بتقسمهم تعمل كارنت سورتنج، فتلاقي اللي متقاربين مع بعض في قيمه التيار بيبداوا ان هم يحطوهم في باليت مع بعض ويسموهم مثلا I1 I2 I3، يبداوا ان هم يقسموهم مع بعض. بس الاختلاف دوت التفاوت دوت طبعا بالملي امبير بس، ولو بيسبب مس ماتش، ونفس الموضوع في الفولتج. تمام كده؟ فهنا دوت كان الجزء الاول بالنسبه للقيمه ديت. لو انت عاوز تجيبها بنسبه او بصوره اكيوريت اكتر، اكثر دقه، بتبدا ان انت بتشوفها هنا، وده في حاله ان خلاص انت المشروع اتمضى وان الخامات جايه لك. تمام، بيجي لك الداتا دي وقتها. النقطه الثانيه واللي عامله مشاكل كتير قوي السويلنج لوس. طيب السويلنج لوسز ديت بقى يعني قصه ثانيه لوحدها، بتختلف باختلاف المكان وباختلاف زاويه الميل باختلاف العوامل المحيطه بيك. لو انت في منطقه صناعيه غير منطقه سكنيه غير دوله مثلا نسبه التلوث فيها عالي او نسبه التلوث فيها منخفض. طب انا هحكم ازاي؟ انا النهارده رايح ابني محطه كبيره، ميجا سكيل بروجكت، يعني هينفع ان انا اسيبها كده واقول انا هفترضها مثلا 1 أو 2 أو 3% زي ما البي في سيستم بيقول، او احطها مثلا من الاكسبيرينس؟ لا، هيبقى صعب الحقيقه. طيب علشان احكم على الموضوع، طبعا في المحطات الكبيره بيكون في موضوع مختلف، انت هناك ما بتعتمدش بس على الميتيو نورم اللي بيكون جاي لك في البي في سيستم، انت ممكن تشتري داتا زي من سولار جي اي اس، بتشتريها بير لوكيشن للمشاريع الكبيره، وبتشتري بعض الحاجات بتكون يعني الداتا بتاعتها بالساعه، مش يعني في كذا ليفل، في بالسنه وبيبدا ان هو يقسمه لك بالشهر، وفي بيعمل لك بالساعه. دي بتتعمل في البي في سيستم، لما بتشتري بالشهر بيتعمل لك statistics يعني معادلات احصائيه. ولكن في بعض الداتا بتكون غاليه شويه بتشتريها بالساعه، يعني بتكون جالك فعليا داتا بالساعه، بيكونوا حاطين ويزر ستيشنز في لوكيشنز قريبه منها وتشتريها منهم. طيب مش دي قصتنا في الوقت الحالي، انا في السويلنج لوس، ودي مشكله كبيره، دي ممكن تسبب لي في المشاريع الضخمه خسائر كبيره لو انا ما حسبتهاش صح. هنعمل حسبه بسيطه قوي. بنقدر ان احنا نيجي في المكان اللي احنا هنبني فيه، لو انا افترضت مثلا انا هستخدم نفس الموديول اللي هو مثلا النومينال باور بتاعته 290 واط، هجيب 2 موديول بكل اختصار. واحد كل يوم اعمل له كليننج، واحد انا هسيبه يتراكم عليه الداست بتاعي. تمام، بصوره طبيعيه، الاثنين محطوطين بالاورينتيشن وبنفس الازموس انجل وبكل حاجه، والتلت انجل اللي هيتركبوا بيها، واشوف وابدا يوميا ان انا اقيس عليه، اعمل قياسات عليه. طبعا ممكن اعملها يوميا، ممكن اعملها اسبوعيا، هنشوف طبعا يعني. بنبدا ان احنا نشوف نقيس دي بتعمل لها كليننج يومي، فبنبدا نشوف ان تقريبا الباور بتاعتها تكاد تكون هي، طبعا انا دلوقتي هنتجاهل تقريبا ال اي دي افكت. تمام، لما انا اجي اتكلم ان هنا دي تقريبا اللي بتعمل لها كليننج يوميا، تلاقي اللي بيجي يتراكم عليها الدست، تلاقي اللوسس بتاعتها بتبدا ان هي تقل الباور بتاعتها. طيب ايه معنى الكلام ده؟ الكلام ده انا عامله فور اكزامبل على فكره. طيب لو انا النهارده جيت قست ولقيت ان الفرق في الفقد مثلا ما بين الاثنين موديول وبين بعض، قستهم مثلا بالاي في كاركترستيك كيرف تيستر، فجي رسم لي لقيت ان في فرق مثلا 0.1 فرق في اللوسز ما بين الاثنين، يعني في اول يوم فقدت 0.1. فهاجي ابص ان اول يوم كان الاكيوميليتد لوسز كانت 0.1، وانا اول يوم انا ما نضفتش دي، لكن دي اتنضفت، الكلام ده هيبقى الديت. فجيت في تاني يوم لقيت اللوسز برضو اتراكمت اكتر، بقيت 0.2، ما هو في 0.1 من اليوم اللي قبله، وهكذا كل يوم بيزيد في المكان ده، في اللوكيشن ده، بزاويه الميل دي، كل يوم بيزيد 0.1.
فاصبح التراكم بيتزايد. لو انا عامل الكليننج سايكل، يعني انا بنظف كل قد ايه؟ كل 10 ايام ولا كل 15 يوم ولا كل 20 يوم ولا كل 7 ايام؟ تختلف طبعا على حسب انا عاوز اخلي نسبه اللوسز عندي قد ايه. يعني احنا اتفقنا ان احنا بنعمل التارجت لوسز، انا لما بحطها 3% واجي وقت التنفيذ المشروع بشوف انا مش عاوز اللوسز تزيد عن 3%، يا ريت تبقى اقل، يعني انا عاوز انتج ازيد. فنيجي نبص نلاقي مثلا لو انا شغال كلينج دايز مثلا كل 15 يوم، فلقيت الاكيوميليتد لوسز كل يوم بتزيد 1/10 لحد ما وصلت ل 1.4. اليوم ال 15 كانت 1.5، قمت انا منضفها فبقت تقريبا صفر، فالباور بتاعتها رجعت تاني تماما. اوكي، وهكذا بدأت تاني. ففي خلال اول شهر تقريبا لو انا عملت لها 2 كليننج سايكل، بقى نسبة التنظيف بتاعتها انا نظفتها مرتين، نسبة اللوسز اهي. طيب انا لما باجي ابص بقى الافريج بتاعي قد ايه؟ ما هو دي الاكيوميليتد. طب هي لحد ما نظفتها ورجعت صفر كان الافريج بتاعي قد ايه؟ ففي الحاله الاولى لما كان كل يوم بيزيد ب 0.1 كان الافريج بتاعي 0.7. طيب لو انا في مكان الضغط فيه عالي كان بيزيد مثلا 0.15، هنلاحظ ان الوضع هيختلف شويه. لما نيجي نبص لو انا جيت مثلا بصيت كده هلاقي الافريج عندي هنا بقت تقريبا 1.5%. وده بالاضافه ان انا ممكن اصلا لما بيتعمل كليننج لو انت بتنظف بروبوت او بتنظف مانوال او اني واي مش هيتنظف 100%، فانت ممكن في بعض الاحيان بتيجي تنظف ما يبقاش ديت صفر، ما ترجعش تاني زي ما كانت في البدايه. بالمثل طب لو انت في مكان انت مركب مثلا على كوريجيتد شيت والانجل بتاعتك التلتنج انجل بتاعتك قليله، يعني انت مركب فلات بتبقى 4 درجات 6 درجات 3 درجات، فالتراكم بتاع الضغط بيكون كتير قوي. فهنفترض مثلا انك 0.25، تيجي تبص تلاقي هنا ان الافريج بتاعك مثلا هتلاقيه تخطى 3%، وهكذا. لو انا هنا مثلا جيت قلت لا انا والله لما هاجي انضفها مش هنضفها 1.5، تبقى تنظيفها مثلا 2 فالوضع هيختلف كافريج. دي ارقام افتراضيه بتوضح تقريبيا انا ممكن اكون بنظف ازاي ونسبه السويلنج بتتراكم ازاي وبتاثر معايا قد ايه. طبعا طريقه التنظيف بتاثر في الموضوع، الكلينج سايكل بنظف كل قد ايه بتاثر في الموضوع، التنظيف نفسه الكواليتي بتاعته بتاثر معايا في الموضوع، الازموس والتلت انجل، وبالذات التلت انجل، بالذات التلت انجل زاويه الميل، كل ما تكون زاويه الميل عاليه كل ما يكون الدست ما بيتراكمش بمعدل سريع. لو في مكان مثلا فيه نسبه رطوبه عاليه طبعا الدست هينزل وهيلزق عليها. فصول الصيف غير الشتاء طبعا يدخل معاك هنا الامطار تنزل تغسلها شويه، وبعض الاحيان لو المطر نزل ضعيف ممكن يزود السويلنج نفسه، يدخل معاك مشاكل تانية زي البيرد دروبس، تعمل معاك مشاكل، دي بتسبب هوت سبوت ودي مشاكل اكبر يعني. فكل دي بتبقى تراكمات، فبنبدا نشوفها بالطريقه ديت علشان تقدر انك انت تعمل كنترول على اللوسز، علشان تحاول تخليها ويزن رينج مع التارجت لوسز اللي انت كنت شغال عليه. تمام، ده بالنسبه للجزء ده. طيب الجزء الثالث اللي كنا بنتكلم فيه كان خاص بالسيستم شويه. لما انا جيت هنا في السيستم وقلت انا بشتغل حوالي 10 15% تقريبا الدنيا تمام، الاوفرلود لوسز كانت هنا تقريبا 0%. فنيجي نبص هنا، كان مفيش تقريبا لوسز، كانت الدنيا تمام. طب لو انا زودت سترينج او 2 اللوسز هنا زادت جدا. فنيجي نبص في الشكل هنا نلاقي ان في فرق في الكيرفات، وده لان الباور زادت جدا عن الانفرتر اللي موجود. فبيقول لي the inverter power is strongly undersized، يعني الانفرتر اصغر بكتير جدا مما انت حاطط عليه باور. طيب دي يعني عشان نتخيلها نشوف شكلها بيكون عامل ازاي. دي الحقيقه بيسموها الاوفرلود لوسز او الكليبنج لوسز. يعني لو انا هنا مثلا افترضت على سبيل المثال، ودي ارقام انا بفترضها تمام كده، دي مثلا الساعات بتاعت اليوم من اول الساعه 12 بالليل يعني صفر لحد الساعه 24 اللي هي اليوم تاني. فلو انا جبت انفرتر عملته اندرسايزد، لو هو مثلا انفرتر 100 كيلو واستخدمته مثلا حطيت عليه 80 كيلو، انا الارقام دي بفترضها تمام. نقدر نشوف الشكل ده طبيعي لو حطينا طبعا انفرتر معين وقدرنا نجاوب عليه.
وجيت الانفرتر تاني خليته اوفر سايز، حطيت مثلا عليه 135 كيلو او 140 كيلو. وجيت الانفرتر التالت حطيته يعني من 110 ل 115، يعني النسبه اللي هي المعقوله من 10 ل 15%. طبعا النسبه دي بتختلف من دوله للتانيه، انا بتكلم كدول عربيه، لكن لو بنتكلم كدول اوروبيه تقدر توصل ل 20 و25 و30 بدون ما تكون اوفر سايزد. يعني خلينا متفقين ان انا لو حطيت 30% بزاويه ميل 5 مثلا وبازموس بعيد عن الجنوب شويه مثلا 40 و45 درجه، ممكن تلاقي ان اللوسز اقل بكتير، غير لو انت وجهته مثلا ساوث دايركشن ورفعته زاويه 25 او رفعته على حسب دايره العرض اللي انت متواجد فيها، وقتها الوضع هيختلف تماما. كل دي كيسز دوت جاست فور اكزامبل علشان نوضح بيه الشكل هيكون عامل ازاي. طيب هنا هتلاقي ان تقريبا الباور هتكون في اغلب الاحيان يعني بعيده عنك، مش هتوصل انك انت يعني دوت اللي هو الكيرف اللي باللون الازرق. انت هنا دوت ال 100 كيلو، فالانفرتر 100 كيلو هتيجي تبص تلاقي انك انت اغلب الوقت تحته، لان انت اصلا لو ركبت 100 كيلو مش هيطلع لك 100 كيلو. فلك ان تتخيل لو انت مركب اقل من 100 كيلو، اولا الافشنسي بتاعت الانفرتر مش هتكون افضل حاجه، ثانيا بتلاقي ان الباور طالعه لك قليله جدا. تمام. العكس لو انت عامل اوفرلود لوسز، وده الحقيقه بيتعمل اكتر علشان تعمل يعني فلاتننج للكيرف، او تعمل استقامه للمنحنى، او تخلي المنحنى اغلب الوقت يكون عند البيك. ده بيسبب لك لوسز، بيسبب لك لوسز، بس لو انت يعني وبالذات دي بتحصل في المشاريع اللي هو بتكون انت بتبيع الكهرباء، المشاريع الضخمه يعني، ما عندوش اي مشكله ان هو يزود موديولز لان بتكون تكلفتها اقل عنده من انه ينتج كهرباء اكتر بكتير. طيب في الحاله ديت انت لو نلاحظ ان هنا مثلا بدل ما كنت بوصل للبيك عند نقطه واحده مثلا في ساعه معينه او نص ساعه معينه، لا انا بلاقي ان انا وصلته لمده ساعتين 3 4. طب انا عندي هنا يعني في الوقت ده انا اقدر انتج اكتر. يعني اما نيجي نبص لها بصوره اوضح هنلاقي مثلا لو انا عملت هنا في الحاله ديت، انا اصلا المفروض ان يبقى عندي الكيرف ده يطلع كده، بس الباور دي مش هينفع تطلع لان الانفرتر نفسه 100، مش هينفع يطلع اكتر من كده. فكل الجزء ده بيبقى اسمها كليبنج لوسز، هي باور اتقصت مني او طاقه انا خسرتها. ففي المقابل طبعا انت بتحسبها وبتشوف الفيزابيلتي بتاعتها، هل هي مجديه بالنسبه لك؟ انا ما عنديش مشكله في نسبه اللوسز ديت، بس طول الوقت بنتج طاقه اكتر فانا مستفيد وتكلفتها مش كبيره عليا، ولا لا يعني بالنسبه لي اللوسز ديت لا انا اقلل شويه واشتغل على الرينج الطبيعي من 10 ل 15% والاقي نفسي ده انتاجه بالنسبه لي كويس. ده بتتوقف على كيس باي كيس، انت النهارده المشروع بتاعك حالته ايه ونظامه ايه وبتشتغل عليه. اغلب الاوقات ممكن تشتغل 10%، 15%، 20%، ده بالنسبه لاغلب الدول العربيه. الدول الاوروبيه ممكن توصل ل 30 و40%. اتس اوكي. في انفرتات وصلت ان انت يقول لك تقدر تحط لحد 50% اوفر سايزنج عليه، لكن في كل الاحوال ما يفضلش انك انت تقلل عن القدره بتاعت الانفرتر الا اذا يعني كنت مضطر، ولكن الافضل انك تحط بنفس السايز بتاعه او اكتر منه، والافضل انك يكون اكتر منه من 10 ل 15 ل 20%. ده بالنسبه للجزء اللي كنا بنتكلم فيه دوت، ده خاص بالديتيلد لوسز. طيب هنقول معاه جزء تاني بسيط عن الانرجي مانجمنت. الانرجي مانجمنت بكل اختصار هيظهر فيها كذا تاب. اول تاب عندي الانفرتر تمبريتشر. طيب الانفرتر تمبريتشر عندي بتاثر معايا في الموضوع جدا وفي الانتاجيه. يعني هل الانفرتر دوت طبعا الديفولت بتاعه ان هو اوت دور انستليشن، انت حاطه بس بشرط ما تكونش حاطه يعني في الدايركت سان راديانس، يعني ما تحطوش في وش الشمس والشمس خابطه فيه، ده ممكن يخرجه لك من الضمان اصلا لانه بيبوظ. طيب النهارده هو بيستحمل، بيبقى الاي بي بتاعه عالي وبتبدا ان انت تحطه اوت دور ومش بيحصل له حاجه، بس لازم تكون على الاقل مضلل عليه من الشمس المباشره. اشعه الشمس المباشره بتضره جدا، بترفع درجه حرارته جدا فبيأذيه. بتأذيه او بتخليه بمعنى اصح يعمل ديجريديشن عشان يحمي نفسه من درجه الحراره المرتفعه، فانت اللي بتخسر في النهايه. فدي الديفولت كيس. طيب انا ممكن اعمل حاجه ثانيه، ممكن اعمل external ambient temperature with shift. يعني انا النهارده حاطه اوت دور بس في المكان ده بالذات ارتفاع في درجه الحراره. يعني مثلا والله انا قريب من مكان معين بيأثر عليا، في غلايه قريبه مني مثلا فرفع لي 5 درجات عن الجو الطبيعي، رفع لي 7 درجات، رفع لي 10 درجات، فبتقول ان هو مرتفع عن درجه الامبيانت بقيمه معينه، لان هو بيكون عنده الويزر داتا في البي في سيستم، فهو يعرف ان المكان اللي انت حاطه فيه مختلف عن اللوكيشن ده بدرجه الحراره دي.
او انت بقى ممكن تكون حاطه اندور في فيكس تمبريتشر، انت حاطه مثلا في غرفه معينه، فبتقول له والله انا حاطه في غرفه ومشغل تكييف والدنيا تمام وجميله وحاطه في درجه الحراره دي. كل دي بتاثر معاك في اللوسز وفي الاوبريتنج افشنسي بتاعت الانفرتر، هو شغال في الاوبريتنج لوسز بتاعته. تمام كده. في الحاله بتاعتنا الديفولت ان هو يكون اكسترنال وشغال في الامبيانت تمبريتشر عاديه جدا. تمام. تاني جزء ومهم جدا جدا جدا، الباور فاكتور. احنا المره اللي فاتت ما كناش عاملينه بالباور فاكتور. طيب الباور فاكتور عندي انا شركه الكهرباء لما بتيجي توافق عندي كجريد كود ما ينفعش اصلا انت تسيبه يونيتي باور فاكتور. انت كدي سي الانفرتر يقدر يطلع لك كل الدي سي باور اي سي باور بيونيتي باور فاكتور بكل اختصار والدنيا تمام. طب انا عندي النهارده لو انا شغال في سكيل كبير شويه، في المشاريع الصغيره ممكن ما تاثرش قوي، مع ان حتى صغير او كبير ريزيدنشال او كوميرشال او اندستريال كله المفروض انه يلتزم بالقيمه اللي في الجريد كود. في اغلب الاكواد ان ما كانش كلهم بيكون ويزن رينج، بتشتغل مثلا 95 من 100. فالانفرتر بيشارك معاك في انتاج الرياكتيف باور علشان الشبكه ما تكونش هي اللي شايله كل رياكتيف باور وانت بتطلع يونت باور فاكتور، فانت بتضر الشبكه والمكان او العميل اللي انت مركب عنده السيستم قاعد شغال هو بقى بيسحب منهم رياكتيف باور ببلاش وانت مديله الدنيا كلها تمام. فهو يقول لك لا، يعني شبكه الكهرباء تقول لك لا، شيل معايا جزء، انتج انت جزء وانا جزء ونشيل مع بعض. فهو 95% عشان ما تاثرش على الاستابيليتي بتاعت الشبكه وبتضرهم يعني كتكلفه، هي بتخسرهم ماديا عشان نكون صادقين. تقدر انت تحطه بمانثلي فاليوز، لو انت عاوز قيم معينه في شهور معينه مع اتفاق شركه الكهرباء تقدر تحط القيم بتاعتك. لكن يعني عشان نتكلم بصوره عامه بيكون حوالي 0.95، ما تزودوش عن كده. ممكن تقل عن كده يعني ممكن يكون 93 92 91، بس كل ما بتقل كل ما انت بتخسر من الانتاجيه بتاعتك. تمام، يعني بتفقد منها، بتنتج باكتف باور اكتر. لكن 95 ده الماكسيموم، لو انت حطيت 96 شركه الكهرباء جت بصت عليك يعني هتعمل لك مشكله. تمام كده. الجريد باور ليميتيشن دي بتحصل في بعض الاحيان لو انا النهارده، ودي في المشاريع الكبيره شويه، لو انا مثلا بيعملوا ليميتيشن على الباور وانا مطلوب مني ان انا مثلا ما انتجش ازيد من قيمه معينه. سي لو انا شغال مثلا بانفرتر 100 او 150 او 200 او 250 anyway، وانا متعاقد مع شركه الكهرباء على باور معينه اضخها. طيب او انا مثلا بغذي نفسي والفائض بضخه، فبيكونوا مفترضين عليا قيمه معينه. فاقول مثلا لو انا عندي هنا انفرتر مثلا 60 كيلو وهم شارطين عليا ان انا 50 بس ما تزيدش عنها، فاي كيلو زياده هيعمل لك مشكله. فكل الفروق ديت الزياده دي هتظهر لك كلوسز متواجده في الكيرف اللي هيطلع لك في البي في سيس ريبورت. طبعا لو انت شغال عادي جدا او شغال سيلف كونسبشن او شغال مستفيد بكامل الطاقه بتاعتك ومفيش ليميتيشنز عليك، دي ما بتحصلش في المشاريع الصغيره، فهتلغي الاوبشن ده. تمام. اخر نقطه ودي البي 50 و90. طيب دي مهمه جدا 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 لو انت بتتكلم في مشاريع بقى وبتتعامل مع بنوك وفي قروض. طبعا احنا بنتكلم في احصائيات، يعني القيم بتاعتنا ما هياش قران. يعني لما اقول لك هنتج 122.4 ميجا وات اور، محدش يقدر يجزم 100% انها هتطلع بالقيمه ديت. يعني بكل اختصار انت دي كلها قايمه على حسابات ومعادلات. فلما نيجي نبص هنا نلاقي في نسب uncertainty. القيم ديت كل ما تتغير كل ما تفرق معاك في القيم بتاعت الطاقه، كل ما تغير معاك القيم. طيب اشهر قيمه عندي واللي بيطلع بيها الريبورت كله هي البي 50. فالبي 50 دي اللي هو بمعنى الكيرف ده بكل اختصار ان انا 50% اقدر ادي اكتر من القيمه دي و50% ادي اقل. طبعا لو انت بتتعامل مع بنك وهتاخد كارد منه، هو ما بيقبلش بنسبه الريسك دي اللي هي 50-50. يقول لك لا انا عاوز اكون امن، فيقول لك انا مثلا محتاج ان انا يكون عندي 75 اللي هي 75% يكون مأمن نفسه. فطبعا كل ما بتزود نسبة الاحتمالية كل ما بتقل لك قيمة الطاقة اللي منتجة. طبعا هنا عشان ده سيستم صغير فالفرق مش كبير قوي، يعني 122.4 لو بي 75 تطلع 119.9 تقريبا 120. يعني هل الفرق 2.5 ميجا وات ساعة بس؟ ده عشان سيستم صغير 70 كيلو. لو بتتكلم في الميجا سكيل الفرق بيكون ضخم وبيسبب خسائر.
فالبنك مش يعني ما هوش داخل عشان يخسر فلوسه، لازم يكون واثق. فهو بيقبل بنسبه ريسك انك انت 75% هو واثق انك هتدي اكتر من القيمه دي، و25% اقل منها. طبعا لو اخم عليك قوي وقال لك انا عاوز البي 90، فدي يعني هو عاوز يامن نفسه ان هو 90% هيدي اكتر من القيمه دي، 10% بس هيدي اقل منها. فطبعا دي يعني بتخسرك انت، لانك بتعمل كل الحسابات بتاعتك على القيمه الاقل، فدي بتبقى فيها اشكاليه ليك. هي طبعا امن للبنك. اغلب الاحوال بيشتغلوا على البي 75. تمام كده. طب اللي بيأثر في القيم دي وفي الارقام دي كلها بكل اختصار شويه داتا هنا. لما بنيجي ندخل هنا، دي اول بند ده بيتغير بتغير الميتيو داتا او الويزر داتا. بكل اختصار هو يقول لي نوع الداتا اللي عندك، هل هي monthly average يعني انت جايب متوسط شهور، ولا تي ام واي دي مثلا على مدار سنه جايه لك بداتا معينه انت شاريها، ولا لسنه معينه، ولا حاجه انت قايسها اون ميجر، يعني انت معاك ويزر ستيشن وقايسها ومدخل الداتا بتاعتك. تفرق معاك في نسبه الاكيورسي. تمام. كل ما ندخل القيم دي هتفرق. طب لو انا مديله مانثلي افريج هيسالني سؤال، الاول ما كانش متعرف. لو انا قلت له مثلا مانثلي افريج هيقول لي كلايمت تشينج عندك قد ايه. لو انا قلت له مثلا والله بيتغير بتزايد درجه حراره مثلا ب 1% او بتزايد عامه بنسبه 1%، بص القيمه من 122.4 وصلت ل 123.6، القيم كلها اتغيرت، حصل لها شيفتنج، اتشفتت عن القيمه دي. تمام. لو قلت له 2 اتغيرت، حصل لها شيفتنج. طب لو قلت له -2 حصل لها شيفتنج بالنقصان، بتقل قيمتها. دي تفرق معايا كتير جدا. تاني نقطة الانوال فاريبيلتي، الداتا اللي هو اصلا واخدها ديت. الداتا اللي هو واخدها دي بتبقى على مدار مثلا 10 سنين قديمة مثلا، يعني انت بتدخل كده على الداتا بتشوفها بتلاقي مثلا من 199 ل 2000 او 2000 ل 2010. فهو بيقول لك الاختلاف من الداتا ديت سنوي بيتغير بمعدل 2.5، ده الديفولت. طب لو انت عندك قيمة اكيوريت اكتر من كده، هتقول له مثلا والله لا انا عارفها تقريبا متغيره عن القيم اللي فاتت دي بمعدل 2. بص الارقام، لا دي اسف دي 20 2%، هتلاقي بعض الارقام بتبدا ان هي تتعدل معاك شويه. طبعا يفضل انك انت تسيب الحاجات دي ديفولت، الا اذا لو انت شاري الداتا وواثق منها تقدر انك انت تدخلها معاك. هنا بقى بيدخل معاك في السيميوليشن والبارامتر انسرتينتي. البي في موديول موديلنج وبارامترز، هل الموديولز كلها زي بعضها؟ اكيد لا. والبارامترز بتاعتهم انت واثق انها هتتعامل بنفس الموضوع او مختلفه؟ ده احنا لسه شايفين ان الفلاش تيست ريبورت ورانا ان الحاجات مختلفه، ففي تفاوت، فدي بتاثر معاك في السيميوليشن. الانفرتر افشنسي، هل كل الانفرترات انت واثق انها هتشتغل بنفس الافشنسي زي ما هو قال في الداتا شيت؟ طبعا في نسبه انسرتينتي. السويلنج والمس ماتش، اللوسز بقى بتاعت السويلنج والمس ماتش لوسز، هل انت واثق انها هتمشي يعني مظبوط زي ما انت عاملها لينير؟ اكيد لا، بيبقى فيها نسبه. الديجريديشن استيميشن، هل كل الموديولات بيحصل لها ديجريديشن مع بعض بنفس المعدل وبنفس القيمه وفي نفس الوقت؟ اكيد لا. تمام. فاذا كان ال اي دي ما بيحصلش في نفس الوقت لكل الموديولات وبنفس القيمه، بيتفاوت، ما بالك بالديجريديشن فاليو نفسها. فلازم يكون عندك نسبه انسرتينتي. لو انت حاسس ان في حاجه ثانيه ممكن تتغير معاك مثلا، تقدر انك تضيفها، تقول له والله زود لي 0.5. القيم دي بتعدل معاك هنا وبتظهر معاك بره. بعد قيم الداتا ديت بيسالك انك تعمل سيميليشن تاني، فهنقول له هنا with detailed losses and energy management. كل ما هنتعلم حاجه جديده ونضيفها هنبدا ان احنا نخليها في فاريانت جديده. فنيجي نبص هنا one simulation ونعمل save as new ونبص على التقرير. طبعا دي هنا ظهرت لي، هنبص هنا هنلاقي النقصان مش ضخم قوي، فدوت اللي بيكون الفرق. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاع النهارده. ولو عندكم اي استفسارات تقدروا تكتبوها في الكومنتس، واي حاجه تقدروا ان انتوا تسالوا عنها باذن الله. اتمنى اكون وضحت الجزء دوت بامر الله يعني بافضل طريقه ممكنه. وطبعا كلنا بنتعلم، جايز اكون اخطات جايز اكون اصبت، وبالتوفيق باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.